السلام عليكم بنات، صافا لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. ويلقاكم هذا الفيديو في احسن حال اليوم مع فيديو جديد ان شاء الله. فيديو جديد، روتين جديد. المهم فيديو غير في الدار، غنشارك معكم نهاري بما انه الدار عندي مقلوبه صفاها على ما نعاودش لكم. واحده الروينه ما نعاودش لكم. المهم الحوايج باغتو الكوزينه حتى هي الكوزينه ما مروناش بزاف الصراحه، فيها المعاناه ديال الفطور راه هما، وهذاك درنا فيها سباغيتي البارح. يلا اخوات، المهم شي معاناه هكا خفاف، معاناه ديال القهوه اللي شربنا وصافي. المهم دابا تكون شي 12 ونص، صراحه ما باديش لكم هذا الفيديو بكري. انا فقط فطرنا على خاطرنا، شربنا قهوه على خاطرنا، و عاد غادي ما جبت، شوفوا الهضره كيتعكلات. المهم وعاد جبت شنو غادي ندير الغدا. ها هو جبت شويه د الحوت، شويه د الميرلون وشويه د الصول، حتى هما غنديرهم للغدا. اي فوالا، يلا غادي ديكونجلاو. على ما يديكونجلاو غادي نمشي ان شاء الله، وعلى ما يجيب لي نيت عمي داكشي اللي غنرافق مع الحوت، لانه ما عندنا حتى شي حاجه في الثلاجه، كلشي تسالى. الدراري راهم كاينين، ها نتوما شوفوا المشاغ. اش كدير تما؟ اش كدير؟ كليتي؟ يلا كليتي. يلا بلاتي نسالي ونعطيك تاكل. المهم الدراري راه اليوم الاربعاء، يلاه جاو ادخلوا. دونك المهم كما قلت لكم، مهم يلا. كما قلت لكم على ما يجيب لي امي نيت الخضره، قلت له جيب لي شويه الدنجال شويه الفلفله. صراحه تشهيت غير نقلي الدنجال والفلفله مع الحوت وشويه شلاضه د المطيشه وصافي، الله يجعل شي بركه صراحه. ولا زدت نزيد شويه الفريت على قبل الدراري وصافي. فوالا دابا غنمشي نجمع واحد البوغ ديال عندي في البيت ديال الدراري، وحتى بيتي انا فيه الحوايج، لانه كنصبن وكنحط هاد الايام، كنصبن وكنحط. فوالا نوريكم، شوف بوغ ديال شوف الدنيا كلهم نشوف. صراحه حتى بديت كنجمع وانا نقول علاش ما نشاركش معكم الروتين الحقيقي كيف ما هو، بوغ كيف ما هو، ما كاينش الياس هنا. فوالا هنايا حوايجهم ها هما، حتى ما قددتهم شي شويه، قددتهم هكا. داكشي كاع اللي كان مرون من الفوق حيدته حطيته هنايا باش كون نعاود نقددهم من جديد. واخا ان شاء الله في هاد السيمانه الجايه غنجبد لهم حوايج الصيف، غير يدوز هاد الويكاند، لانه اليوم حنا الاربعاء. المهم يدوز هاد الويكاند، السيمانه اللي داخله من ورا هاد السيمانه ان شاء الله غنجبد لهم حوايج الصيف ونحيد لهم حوايج البرد. فوالا المهم دابا غنقادد هادشي باش حتى ملي نبغي نحيدهم مطويين ومقادين. فوالا وعاد نجبد حوايج الصيف ديك الساعات. المهم وحتى بيتي فيه الموضوع ما يمكنش غنمشي نوريه لكم دابا، حتى نوريه لكم في الفيديو هكا، ما نكونش كندوي لانه راجلي خدام كيدوز في لي زابيل، ما يمكنش ندوي حداه. دونك مهم ندوزو معايا هذا الروتين ديال غير غنجمع الحوايج، غنجمع شويه الدنيا نقاددها، نشطب، نمسح شويه الغبره هكا. مهم وندير الغدا، ولا درت هكا شي حاجه في العشيه غنشاركها معكم اوسي. و فوالا هادشي اللي كاين. وان شاء الله ما غاديش ندير جفاف اليوم ولا شي حاجه حتى الغدا، لانه اليوم كاين بزاف ما يدار، دونك ما غاديش ندرك راسي بزاف حتى الغدا ان شاء الله. عاد ندير نيت الجفاف، ويكون عندي جفاف خفيف، ما يكونش عندي خاصك ديري هادي وهادي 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 وهادي. اي فوالا المهم خليكم معايا. وهنايا ما وريتكمش هنا في تحت ديال البلاكار ديال وليداتي كندير هكا المينطات ديالي. المهم داكشي اللي كنستعملو بزاف. وتمايا في داك القنيت الهي كنديروا الخديديات وداك الكاشميرات الصغيورين، المهم المينطات صغار وداكشي كنحطهم تما. وفوالا هادشي اللي كاين البنات. يلا المهم مقدمه درت لكم فيها 5 دقائق 4 دقائق ونص. يلا خليكم معايا نمشيو فين تاكلوا نهار مع بعضياتنا كيف ما دوزناه غادي ندوزو. المهم انا ما عرفتش البروغرام ديال النهار، هادشي اللي قلت لكم هو اللي غادي ندير. الا خرجت شي حاجه اخرى راه غنعاود نشارك معكم. يلا خليكم معايا. وهنا البنات كما كتشوفوا مشيت نجمع البيت ديال الدراري هو الاول. هادو هما الشورطات اللي كنت قلت لكم خدات ليهم خالتي من ديكاتلون.
صراحه فنين. تما كاينين حويجات كيحمقوا، كاينين لي سولد، كاينين دي بروموسيون زويونين. المهم حتى الشورطات الثمن جد مناسب، 60 درهم للشورت. 60 درهم 60 درهم الواحد، عرفتو رخاص بزاف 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 بزاف. كون دخلنا مشيتو لشي ماغازات وحدين اخرين كتلقاوهم طالعين بزاف بلا قياس. المهم هما هادو كانت شاركتهم معكم، ونايا المهم راكم شفتوا الروينه اللي كانت الروتين اللي كاين صراحه من بعد ما جمعت البيت. جمعت البيت ديال الدراري هكا كما غادي تشوفوا. المهم هانتوما كتشوفوا هاد الجبادورات، راه داكشي ديال العيد كان باقي صراحه. شكون اللي من ورا رمضان كتجيك كيجيك واحد العيا، كيجيك واحد الدقديقه، كيجيك واحد نقول لكم ما كتقديش ديري حتى شي حاجه. كيخرج رمضان كيخليك عيانه عيانه من دقدقه، ما قادة ديري حتى شي حاجه. المهم هاد الايام راني كنت كنقضيو نعدي، غير كندوز غير من الجناب وصافي. داكشي اللي باين. الحوايج غير كنصبن وكنحط كيف ما كتشوفوا. بيتي ما تشاركتوش معكم في هذا النهار، ولكن عرفتوا راه كان فيه واحد الجبل ديال الحوايج ما نعاودش لكم. ولكن حتى ما درتوش في هذا النهار لحقاش منين صافي جمعت بيت الدراري ومشيت درت الغداء وتغدينا. صافي وليت خرجت انا وخالتي، قالت لي يلا نخرجوا. المهم تقداو شي حاجه كانت خاصانا وغتشوفوا معايا كلشي في الفيديو. ونيت منها قالت لك نخرجوا الدراري شويه هكذاك الاربعاء في العشيه بقاو مبرزطينها نخرجوهم قالت لك يلا نخرجوهم. اي فوالا. المهم كما كتشوفوا الشربيط انا ما بقيتش كنحمل نطوي الحوايج، يا ربي ما بقيتش كنحمل، والله العظيم ما بقيتش كنحمل نطويهم. عرفتوا راه كنكرههم وليت كنكره طوي الحوايج من بعد ما كنت كنحماق عليه. عرفتوا راه حقاش سورتو هادشي ديال الدراري الصغار، مازال ديالنا حنا الكبار دغيا كتزربي عليه لا في الطويان ولا في النشار. مي هادشي ديال الدراري الصغار واو لا اله الا الله. وصافي شكون اللي بحالي تخلي عليه بلي كومونتير ما كتحملش طوي الحوايج. اللي كانت كتحماق انها طوي الحوايج دابا ما بقاش كنحمل نطوي الحوايج. ما عرفتش كلشي كنقدر نديرو، بعض المرات حتى الحوايج كنبقى نعكز عليهم. ما عرفتش علاش. بعض المرات كنشد معاهم سيستم مزيان كنمشي معاهم نيش نحيد من الشار ونطوي، ما كنخليش التصبين يتجمع زعما الطويان يتجمع. وبعض المرات كنعكز مع لا اله الا الله هادشي اللي كاين. المهم هو انه ملي كتولي ربة بيت، ملي كتولي عندك مسؤوليه كتولي ديري كلشي بز منك، واخا الحاجه ما تحمليهاش كتولي ديريها بز منك لانك صافي عندك مسؤوليه. ولاتي عندك ولا عندك وليدات ولا عندك زوج ولا وانا كاينه حماتي وكاين عمي، دونك ضروري كيكون عندك مسؤوليات. ما عندك ما ديري حاجه واخا ما تكونيش تبغي ديريها كتولي ديريها ولا. المهم كما شفتوا البنات هنايا كان جمعت بيت الدراري مسحتهم بالغبره كلشي فينيتو، عاد خرجت منه غسلت له الشرجم كلشي تساليت معاه كله، عاد خرجت منه. دونك مسحت هذيك الفيترينا اللي عندنا في الكولوار، مسحت هذا داك البلاكار اللي عندنا حدا الباب ديال الصبابط. فوالا هادشي اللي درت. من بعد دخلت درت الغدا تغدينا. صايبت واحد البسبوسه حتى كاينه في هذا الفيديو، واحد البسبوسه ديال بسبوسه نستمتها بالحامض صراحه جات فنه حامض. وفي السيرو اللي سقيتها بواحد السيرو درت فيه حتى هو الحامض، ودرت فيه هذاك دوك الساشيات ديال الزهر ديال ما زهر. هما ساشيات تيكونوا ديال الزهر بلاصه ما زهر زعما كديروا دوك الساشيات بحال ديال الفاني راه كيتباعوا متواجدين دابا في الاسواق. فوالا درت نستمتو بداك الزهر صراحه والله العظيم اقسم بالله الا جات بنينه. انا بعدا عجبتني حمقاتني شي حاجه فيها الحلاوه انا بعدا كتعجبني وكنزيدو نطبزو. وهنا البنات بعد ما جمعت البيت مسحت ديك الفيترينا وداك البلاكار ديال الصبابط اللي عندي في الكولوار. المهم دابا جيت باش غادي ندير الغدا ان شاء الله. انا نغسل الحوت ما نشاركش معكم نغسلوا داكشي. المهم نغسل الحوت عمي باقي ما جابش ليا الخضره اللي غادي نستعمل. المهم نغسل الحوت ونبدا نقلي فيه على ما يجيب لي داكشي اللي خاص باش نكمل الغدا ديالتي، لانه دابا تكون شي 2:30
باقي ما بديتش الغدا. المهم هادشي اللي كاين. يلا المهم انا خليكم معايا، اللي درت ان شاء الله غادي نعاود نبارطاجيها معكم. وهنا البنات هانتوما شوفوا الطرطاق ديال الفلفله. درت هنايا الفلفله باش غادي تقلى، هنايا الدنجاله هو قليته، هنايا بديت الفلفله حاره تما غنديرهم. كنتسنى غير يبدا شويه هكا الطرطاق ديال الزيت وندير هاد الفلفله الحاره. فوالا هنايا الحوت هو نقيته كامل. اوبا وهنايا هاهي الطحين ديالو صايتو ديك المره وبقى. فوالا هذا هو نجيب الشيفونه. هادو هما الشيء اللي غادي ندير ان شاء الله في الغدا. وغادي نصايب واحد سالاد ديال مطيشه صافي. ولا كنت باغا ندير شويه فريت ساعات ما عنديش الوقت. المهم هنايا جبت الثلاجه كامله، راه هو داكشي ديالها حطيته كامل تما. اصلا الخضره ما بقاتش عندنا الخضره كاع بصفه نهائيه. يلا جاب عمي شويه الفلفله والدجاج ومطيشه باش غادي نقضيو. المهم هانتوما الثلاجه هي خويتها باش غادي نغسلها مزيان حتى هي نمسحها. وفوالا هنايا حطيت هذه ديالها حتى هما يتغسلوا لانهم توسخوا شويه كما كتشوفوا. فوالا هادشي اللي كاين. يلا خليكم معايا تنساليو ان شاء الله الروتين ديال اليوم. مطرطاق الروتين ديال اليوم عامر بالروينه ما فيهش شي واس. غنقدر نشارك معكم واحد الحريشات الا درتو هكا في العشيه. حريشات بسبوسه ماشي حريشات، بسبوسه ديال الفران. فوالا الا قديت نديرها في العشيه. يلا المهم خليكم معايا ما تمشيو فيه. المهم البنات هنايا من بعد ما جمعت الثلاجه ساليت غديوتي، خالتي صايبات شلاضه نقات لي الفلفله. المهم كانت جالسه تما قلت لها هاكي قضي معاك. المهم تغدينا هذيك غديوتنا اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال يا رب. المهم شبعنا الحمد لله. فوالا وهنايا جيت باش نصايب معكم ديك البسبوسه. المهم كحتاجيت فيها 2 بيضات، 2 ساشيات ديال الفاني حيت انا كتعجبني النسمه ديال الفاني، كاس صغير ديال الزيت. هذاك راه كاس صغير يقدر يعطي نص كاس ديال العنبه لانه كاس صغير بزاف. واخا تيبان لكم في الكاميرا كبير ولكن راه صغير كيعطي نص كاس ديال العنبه. فوالا هنايا درت مثلا ندير لكم انا لابار ديال العنبه، نص كاس ديال سنيده، نص كاس ديال الزيت، نص كاس ديال الحليب. فوالا كتخلطوا مزيان. المهم كتخلطوا البيض مع سميتو هو الاول، من بعد كتزيدوا الزيت، من بعد كتزيدوا الحليب. من بعد هنايا حكيت واحد نص حامضه، نص قشره د الحامضه. فوالا ومن بعد غادي ندير هنايا هزت ليا 2 كيسان ديال العنبه. دونك 4 الكيسان من هاد الصغار، 2 كيسان ديال العنبه مع ساشيه وحده ديال خميره الحلويات. فوالا هادشي اللي هزت ليا. كما كتشوفوا غادي نزيد الرابع ها هو. فوالا غنزيدو كامل ان شاء الله. وهنايا قال داك المول اللي غادي ندخلو الفران سميتو درتو دهنتو بالزبده، درت عليها هكا شويه السميده. نتوما كما كتشوفوا تخليوها شويه جاريه باش كتجي هكا هشيشه. فوالا المهم هي هذه. من بعد غادي نديرها في هذا في المول باش غادي ندخلها للفران. فوالا ماشي جبت هذا السباتولا هذه صراحه تهرست لي اليد ديالها، مازال مبغيتش نلوحها، مبغيتش نستغنى عليها لانه الصراحه هي اللي كتنفع باش كتحيدي داكشي اللي كيبقى في الزلايف ولا في اي حاجه بغيتي تحيديها مزيان كتحيد. تنشري وحده اخرى ان شاء الله عاد غادي نحيد هذيك. هنايا درت عليها شويه ديال الكوك
كيفاش هذاك الكوك ملي كيتحمر صراحه كيجي بنين، كيجي فن والله العظيم. هذا هو السر اللي قلت لكم. عصرت فيه نص حامضه، استعملت فيه نص ساشيه ديال الزهر، استعملت فيه ساشيه ديال الفاني، كاس صغير ديال الماء مع كاس صغير ديال سنيده. فوالا فوالا هادشي اللي كاين، وخليته مزيان تتعسل حتى ولا هكا على بحال لون الكراميل. المهم هو هذه هي الشكل النهائي ديالها. يلا جينا خليكم معايا. صراحه ما شاركتش معكم يعني جات الخرجه على غفله. خالتي قالت لك يلا نتقداو داكشي اللي كان باقي خاص، واخا ما لقيناش بزاف د الحوايج، كنا باغيين نتقداو حتى الخضره. ساعه الخضره ما لقيناش شي حاجه زعما داكشي في مرجان ما حاطينش جديد. داكشي لاوي وقديم، كلشي الخضره لاويه. المهم خديت هذا ديال الطاكوس بالنسبه للدراري. درتي بارفان ولا لا مازال؟ ندير لك فوالا. بلاتي اش انتما بعدا دخلت دوشت الوليدات هما يلا خرجوا من الدوش. اي فوالا. المهم خدينا هذا ديال الطاكوس على قبل ساندويتشات ديال الدراري. خدينا الخبز انه ما بقاش وما عجنش. خدينا هادو لي ستيك ديال الدجاج البولي، ما كيلو نص كيلو في نص كيلو على قبل الدراري حتى هما. خدينا هذا رايبي على قبل الوليدات. المهم خدينا الحليب حتى ديك المره كنا خدينا غير جوج، هما جوج اخرين فوالا. المهم خدينا هذا تا هو على قبل الكوتي ديال الدراري. خديت لهم كونفليكس وهذا. وهنايا صراحه حاطين معانات كيحمقوا. ما ديرش التليفون ديالي اما نصور لكم. دايرين شي معانات بروموسيون فنين. انا المهم خديت لهم جوج من هذا، خديت لهم جوج من واحد اخر ديال الليمون، خديت لهم بيسكوي. المهم داكشي كلاوه بيسكوي وداك التخربيق كاع كامل. وكما شفتوا نيت خدينا هذا، خدينا كلاص تما. بلاتي نحيد هذه من فوالا. المهم خدينا هاد الكيسان هادو صراحه لي فني هما وهذا ورخاص فنين ورخاص. ها نتوما شوفوا يدي راه حمرا بالحنه. البارح مشيت للحمام درت الحنه لراسي. المهم شوفوا الكيسان فنين هادو بشحال 16 80 درهم 79 درهم. المهم هما هادو. وخدينا هاد ليمون هادو ديال الكراطان ديال المهم الحوت ديروا فيهم اي حاجه دجاج هكا ديال الفران. هما هادو وحده كبيره وحده صغيره، كبيره والمويه ما كايناش صغيره كاع. المهم كاينه كبيره ومويه. كاينين في الاشكال، كاينين هكا اللي مربع، كاينين اللي مستطيل، كاينين اللي هكا اوفال، كاينين الدايرين ديال لي طاخت، كاين بزاف. المهم خدينا هادو مربعين لانه عندنا الدايرين وعندنا هادوك لي اوفال، دونك ما عندناش هاد المربعين. هادو ب 99 درهم ب 99 درهم. فوالا هادشي اللي تقدينا البنات. فوالا. وهنايا جيت صراحه كما قلت لكم دوشت للدراري. هنايا درت شويه المحمصه بالزيت البلديه والملحه الحليب. هيا نستنى غير تشرب شويه باش نعطي لوليداتي يتعشاو. اي فوالا البنات، هنايا غنكونوا وصلنا لنهايه ديال الفيديو. صراحه ما بقى ما نصور معكم لانه غادي نعشي وليداتي صافي وغادي نعسو ان شاء الله. صراحه ما بنتش لكم لانه ما دايرش الفولار ديالي وما فيا غيمشي يبقى يقلب عليه وعاد يدير فيها عاوتاني، وما لابساش حتى حويجاتي. دونك داكشي باش درت معكم الخاتمه هكا. مهم نتمنى انكم تقبلوا على هذا الفيديو. شجعوني البنات، شجعوني رجعوا لي التفاعل كما كان لانه صراحه نقصوا بزاف. ولكن واخا هكاك انا تسناوني فيديوهات جداد ان شاء الله جايين غادي يعجبوكم ان شاء الله باذن الله. فوالا هذا ما كان في هذا الفيديو. نقول لكم الى اللقاء مع فيديو جاي ان شاء الله. باي.